هاي دائرة كهرباء، ثلاث احياء، اربع احياء بالنجف. كهرباء طقت، نجي هنا للصيانة مالتهم ولا طير ولا واحد ولا بشر. شوفوا بالدائرة منو موجود. ها شوفوا، شوف من استقبلنا، بس الكلاب. طوب تبوك، شو تريد تسوي سوي، ماكو ولا واحد. ملفاتهم، شغلاتهم. هاي هذا رقم مال الشكاوى، نتصل عليه غلقوا التليفون. هذا نفس الرقم نتصل عليهم من 6 لحد الساعة 10، غلقوا التليفون. المحطة هاي بالميلاد، حي الميلاد، الصيانة مالت الميلاد. هاي غراضهم وشغلاتهم، الله وكيلك. هاي اللي يطب هسه ياخذ محولات، شغلات، ما حد له شغل ولا واحد يدري. هاك شوف هاي وضعية، هاي دائرة حكومية. شوف بس الكلاب هنا.